لمسه يد. ضربه جزاء للاهلي في الدقيقه 31 وامير سعيود بالمهاره ونادر سعد. امير سعيود يا سلام يا ابني، انا قلت بالمهاره قال لي اهي حطها فين؟ في السوكه او في المقص الشمال لنادر، المقص اليمين لنادر سعد عشان يبقى الهدف الاول الاهلاوي في الدقيقه 31 لامير سعيود. تغييرات ولا حضراتكم ايمن اشرف خرج، ما جالناش التبديل ده برضه ونزل احمد منجا. كابتن اسامه عرابي هدف عكس السير، ولكن ده لقاء ودي، ولكن الانتاج كان مسيطر، هو اللي بيروح، هو الاخطر، هو اللي ليه فرص، وامير سعيود ببطن رجله زي ما الكتاب بيقول على طول بشماله على يمين الجول، وفين مش في اي حته على يمين الجول، ده في المقص اليمين ما تتجابش. والله لو مين ما يعرف يجيب كره زي كده مفيش حارس يقدر يطير بالارتفاع ده ولا بالسرعه دي. نهايه الشوط الاول امير سعيود هات وخد مع شبراوي، امير سعيود تاني، امير سعيود زي ما هنا في خالد يسري هنا في امير سعيود. الله يا ابني، الله يا نادر يا سعد، ياي التاني الاهلاوي ورده على طول يضعها داخل الشباك للانتاج الحربي عمرو ورده علشان التاني الاهلاوي. قلت لحضراتكم الضغط للانتاج، السيطره للانتاج، ولكن الاهداف لمين؟ للاهلي بخبرات لاعبيه، للاهلي بشبابه، للاهلي بروحه، عشان عمرو ورده يضع الثاني في الدقيقه 39 من احداث الشوط الاول. بصوا حضراتكم زي ما قلت هنا في خالد يسري، هنا في سعيود وحطها حلوه. نادر سعد مفيش شيء، ما عندوش الراجل اكتر من كده، ما يعرفش يعمل فيها الا كده، شالها وعمرو ورده على طول يضعها داخل الشباك عشان يبقى الثاني الاهلاوي. بصوا حضراتكم من اكتر من زاويه ترجع تاني على طول وورده يضعها داخل الشباك الثاني الاهلاوي. لكن اتاخر كوابينا، والله جابها كوابينا يارو، يخطف من احمد حسن مرتده الانتاج 4-3 يحطها لكريم قرد داخل المنطقه، كريم والاول ولكن هيستغلها كويس كوابينا يارو لكريم قرد داخل المنطقه. اخيرا تبتسم الشباك لاقدام لاعب الانتاج الحربي عشان يبقى الاول باقدام كريم قرده. واحنا في الدقيقه كام؟ الدقيقه 42 من عمر الشوط الثاني، ونقدر نقول بقى الدقيقه 87 من عمر اللقاء. اهي بصوا حضراتكم هنا عدى كويس كوابينا يارو، استغل بقى الفتره العدديه، كان 4-3 الانتاج، حطها الكريمه الغير مراقب تماما، حطها احلى على طول على شمال مؤمن جابر، يبقى هدف الانتاج الاول لكريم قرده. اكتر من زاويه بتتعاد، حطها كويس على طول بقى هنا كريم، ما استناش، ما حاولش يريح يارو، لسه الكره مع كوابينا بيعمل اللي هو عايزه. بكاري كولوبالي يا راجل لكوابينا يارو، هي الترجمه، هي بالفعل بقول لحضراتكم هو كوابينا يارو. اسامه عرابي قال له روح يا ابني، نشنت يا اسامه عرابي، وبالفعل النشان صاب. كوابينا يارو يتعادل احمد عبد الفتاح وادي البسمه، واسامه عرابي يتعدل الوضع تاني ويتبدل الحال للتعادل الايجابي 2-2 في وقت قاتل في الدقيقة 48 من عمر الشوط الثاني، أو الدقيقة الثالثة من الوقت البدل الضايع، أو الدقيقة 93 من عمر اللقاء.